صباح الخير حبايب قلبي، شلونكم؟ ان شاء الله كلكم زينين. اليوم عندنا رحله كلش حلوة على الجانب الايمن من الموصل، على المناطق القديمة حنزورها ونستكشف اشياء حلوة راح نعرضها لكم، انتظرونا. وهنا مثل ما جاي تشوفون وصلنا منطقة الدواسة، ورحنا زرنا أول شي صالة الحدباء لأن هي أكثر صالة شعبية بالموصل. هنا مركز ذكريات كل الشباب، لأن أغلب الشباب اجوا لعبوا هنا وتونسوا وقضوا ذكريات حلوة بيها. رغم كمية الدمار الكبيرة الموجودة بالموصل، بس تحس إنه المدينة جاي تنبض بالحياة، ناس يريدون يعيشون. وهنا جينا باب السراي، السوق القديم اللي بالموصل، اللي يتوفر بيه كل شي تحتاجوه من ملابس، من مواد غذائية، وأيضا من فافونات، تنانير، حدايد، كل شي متوفر بهذا السوق. وأيضا لا ننسى الحلويات والكرزات. اللي وراي مثل ما جاي يشوفون الجسر الثاني، هو الجسر الأول والجسر الثاني عتيق اللي بنوه.